شحال الارباح ديالك؟ شحال تقريبا كتوصل؟ المهم، هاد الشهرين هادي الحمد لله، ال minimum ما كنطيحش على 1500 درهم، يعني 150 دولار في النهار. الدراري، ايمن كان في الاول بدا خدام، كانوا عنده بزاف المشاكل، كيجي اللي بغيت عندي. نقول لهم يوسف، راه بديت صراحه، الدراري، اقسم بالله من تلاقيت معاه كانني sécurité وانا كنعرفو والو، بقيت تابع ولاصقو، قلت ليه خويا، عرفتي، لصقت. البلباله، الدراري، والله الا كيجي عندي مع 12 ديالي كيدق عليا في الدار. اقسم بالله العلي العظيم. كيجي عندي مع 12 ديالي كيدق عليا في الدار، والو مالك؟ يقول لي راه عندي مشكل، حل لي المشكل. وكنجلس معاه وكنحل معاه كاع المشاكل اللي عنده. ها هو الدراري، راه ماشي غير هو، هما جوج دراري. أنا دري وعادل، صاحبو. آه. راه هو راه مريح خدام دابا، صاحبو هو تلاقيت معاه غير هو هنا نيت جا عندي وقلت ها هو، منيت واحد الصدفة انه جا عندي. واللي بغيت نوصل اخويا ال message لواحد الدراري، ما تيأسوش الدراري، نوضوا خدموا على ريوسكم. والله الا من sécurité 2000 درهم، ان شاء الله الحمد لله قدرت نوصل 1500 درهم في النهار الدراري. تبارك الله. كندخل. المهم الدراري، l'appartement ديالي.